عملت صينية كفتة على مرة واحدة مع تشكيلة من الخضار المشوي، وعملت منه سندوتش حدوتة وأي حد يقدر يعمله. جبت كيلو لحمة وحتة كده ملبسة من الظهر من وش الفخدة من القطعة اللي انت بتحبها مع قطعة ليا. والله حدوتة مدلعكم. في الوصفة دي انا هستعمل الكبة ال5 لتر من فلامينجو، وده منتج مصري 100% بقوة 1700 واط، يعني تطحني فيها اي حاجة وشفراتها حادة جدا. والحلة ستانلستين بالكامل ومعاها ضمان سنتين. وانا حطيت قطعة اللحمة مرة واحدة عشان اشوف قوة الفرم بتاعتها، وبعد ما حطيت اللحمة وقفلت ضربت دقيقة واحدة طلعت معايا بالحلاوة دي. وفيها 3 سرعات مختلفين عشان تقدري تتحكمي في السرعة براحتك. وبعد كده نحط بقدونس و3 بصلات ونقفل ونفرم فرمه حلوه لحد ما تطلع معانا الكفته الرايقه دي. نحطها في بوله، وانا عايز اوريكم النعومه بتاعه اللحمه طالعه عامله ازاي. ونتبلها بملح وفلفل اسود وبهارات لحمه وبهارات مشكله وجوز الطيب ورشه من القرفه، ونعمل ميكس رايق من فوق لتحت لحد ما كله يكون واحد. وكده الكفته بتاعتنا جاهزه. صينيه تدخل الفرن نحط فيها ورق زبده ونبدا نفرد الكفته واحده واحده وعلى الهاديه زبادي، ونفرد لحد ما السمك كله يكون واحد. ظبط الشغل اهم من الشغل. ونقطع الكفته صوابع كده بسكينه. بعد كده هنجيب اي قطعه ونبدا نعمل شكل على كل صباع احنا عملناه، وانا شايف ان هي سهله وبسيطه واي حد يقدر يعملها. وهنجيب تشكيله من الخضار ونبدا نرص رص الجاتويه بتوع البلاتو، بصل وطماطم وفلفل، ونبدا نتبل الخضار بملح وفلفل وزيت. وهنطلع على فرن شغال على 180 حوالي نص ساعه واكتر، وعينك عليها. هنجيب بصل وبقدونس وسماق ونعمل ميكس رايق عشان هو ده اللي هنحطه تحت الكفته. الكفته بتاعتنا طلعت. هنجيب عيش سوري او اي عيش احنا بنحبه، ونبدا نحط البصل والسماق وخيار مخلل، ونحط شرايح الكفته ونبدا نقفل ونعمل الكميه كلها بنفس الطريقه. وطاسه على النار فيها شويه زيت، ونبدا نسوي من كل الجوانب، نشيل حاجات نحط حاجات. كده كده المطبخ بتاعنا والاكله بتاعتنا ومحدش له حاجه عندنا، الحاجه اللي بتحبها هي اللي تعملها. وكل وادعي له عندهم خدمات ما بعد البيع عشان هم المصنع. واعمل سيف للحلقه دي وتاكد انك عامل لي فول على الانستجرام عشان في دلع جاي. سلام.